السلام عليكم خوتي خواتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. تفرجوا فينا اول مرة، ما تنساش كيفاش زر الجرس باش يوصلوا الجديد ديال القناة ديالنا، وشكرا. جبت لكم التشكيلة المتوقعة للمنتخب الوطني امام النرويج اللي غيتلعب اليوم ان شاء الله مع 7 بقيادة محمد وهبي. في نظري يعني التشكيلة هي: حراسة المرمى غيكون بونو، في الدفاع مزراوي، شادي ريال، وكذلك ديوب واشرف حكيمي. في وسط الميدان غيكون كل من بوعدي والعيناوي واوناحي. بالنسبة للهجوم غيكون زلزولي والسيباري ودياز. كتبان لي هذه التشكيلة مزيانه، نقدروا ندخلوا بها اليوم ضد النرويج ونقدروا نحققوا بها واحد النتيجة ايجابية قبل المقابلة الرسمية ضد منتخب البرازيل. الى وصلتوا لهاد اللحظة هذه، نتمنى انكم تخليو لينا شي j'aime وشي commentaire، وكذلك بارطاجيو هذا الفيديو هذا، ونستنى التوقعات ديالكم ديال هذه المقابله، شكون اللي غيفوز فيها، واش المنتخب المغربي ولا النرويج. ولا هناك نقول لكم الى اللقاء في نهار جديد مع فيديو جديد.